السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بنا وبكم في فيديو جديد. اليوم غادي تكون من أقوى الحلقات اللي غيدوزو. إن اليوم غادي نهجمو على السجن، غادي نخرجو الحباسة. إلا بغينا نخرجوهم صدقنا دخلنا معاهم. المهم نخلوكم إن شاء الله مع التشويق مع الدنيا والعالم. المهم الدراري ما تنسوش ال code promo، راه غادي يطلع لكم دابا في الشاشة. خلو ال code promo مورو، ما تنساوش ب deux R ماشي R وحده، مورو ب deux R ماشي R وحده. صبر دقيقة، طالعة طوموبيل قديمة، هل تفكرت شي حاجة فيها جبال وفيها غزالي انا وغزالي يا لالا، انا وغزالي في جبل اللقط النوار. وغزالي يا لالا، انا وغزالي في جبل اللقط النوار. انا وغزالي يا لالا، انا وغزالي في جبل اللقط النوار. يا داني وداني دان داني دايمي يا لالا، انا وغزالي في جبل اللقط النوار. انا وغزالي. دابا انايا داخل كنتخيل راسي هكا. ديالي ولا في كنسير مع مع سمعت هاد الكلمة، جاي. مع سمعتها طاح لي ال moral. الطوموبيل اللي كنت فرحان بيها مازال فرحان بها بطبيعة الحال، علاش انا تمني هضرت واخا النائب ديالي وكل شيء وعزيز عليا، ولكن راه طوموبيلتي عجباني بطبيعة الحال. واخا يتنمروا لي على طوموبيلتي باينة بلي تبقى عجباني. استاذ ما عليك. هيري شفار طار ليا بالطوموبيل، طار ليا بالطوموبيل. لا يا يوسف لا ما نرجعوه، ديالي هنايا لكن حديدة هي واخا قديمة، واخا موديل قديم كلاسيكية ناضية. خصني نبدل لها اللون، نبدل لها اللون، ندير لها شي لوين مزيان يجي معاها البني ولا الخضر، خضر غامق. سلام. هذه فيها واحد الصويت ناضي يا صاحبي. الدراري شنو ديروا دابا؟ جبد ليهم شي حديدة ناضية، جبد ليهم نخلعهم، جبد ليهم شي حديدة فيها الصوت. لا بلاش، غيضربوها لي بعين بحال ما ضربوها لي الفايتة. بلاش بلاش. دابا هادو متيتوز بعد. قال الحبس مسكين. وبالمناسبة مع قضية هذه حنا في الحبس، راه اي واحد ملي كتكون في الحبس سواء كان معك في العصابة ماشي معك في العصابة، راه ملي كتقتلو راه كتدخلو اوتوماتيك للحبس. الا كان مع المنظمات الحكومية مثلا البوليس ولا شي حاجة ثانية راه ما كيدخلش للحبس، كيمشي للسبيطار. طلق ما معي طلق، يمكن تعطيني معي 10 بس، اعطيني طلق. والله حتى انا ما معي طلق يا اخي، والله ما معي طلق، استغفر الله معي طلق. ايه عليك الدار. راه حنا ماشي بحال باقي الناس، راه كل نهار كاين جوج فيديوهات في النهار. المهم اسمع الناس القدام شنو كيقولوا. اللي قالوا لنا غبرتي في ال social media، الدراري ال social media البنات راه ما بقيتش تنبان في ال social media بزاف، حيت دابا وليت نلعب هداكشي professionnel. اعطيني قد ما تقدر. 10000 20000 30000 مليون، 2 المليون، 3 المليون، 5. اخويا الناس كيقولوا داخلين جداد كيشي زعما يقول لك وريني بحال غادي نخدم، فين غادي نخدم، بحال نخسر في هذه الطنطرطلن اللي غادي تفرح نتايا وغادي توريه فوق هادشي هذا غادي تعطيه فلوس، ولكن هو شنو كيدير؟ لكن تعطيني نقود بيتو فلوس. اجي نطمعوك انت، اجي نطمعوك، اي فلوس، اجي هاك فلوس. فرنسا شقمني. الحركة هادي واخا كتعصب ولكن كتخلي بنادم يطمع، كيقول oui غادي يربحني 10 المليون. يا رب العالمين، وانا تا 100,000 كاملة ما كنكسبهاش. سمعنا الزيرو. oui كنسمعك. خلي Discord السيم. كنسمعك ولكن ما نقدرش نجاوبك. ما كنبقاش نسمع هنا. احسن صافي خليك تما. راه بطبيعة الحال هاد الهضرة هادي اللي كنقولها راه هما ما كيسمعوهاش، راه في المونتاج. دابا الحال ما قلت لكم مرة فايتة، راه هاد المشكل هذا راه خصوصا صحاب الايفون، مازال الاندرويد راه محلول عندهم هاد المشكل هذا. الجيش الجيش الجيش. المهم صحاب الايفون الا كاين مشكل عندك يا غيسمعوك في ال game، ولكن الفيديو ما غيتسمعش الصوت فيه، غيجي simple. و سميتو هو بغيتي تسمع الصوت ديال ال game اللي معاك ما غاديش يسمعوا الصوت ديالك، ما تقدرش تفتح المايك، غتبقى ساد المايك، واخا دير باش تهضر ما غاديش يسمعوك. عندك الحل الوحيد غتكتب. أتمنى أن يعاملك جيدا إذا حدث. جات فيا جنويه هنا، ها هي ضربه ثاني هنا، كيقلبوا الجنويه وكيعطيوني، كيقول لي سير بحالاتك، سير déclarer الا قديتي ولا دار، وكيهدوا فيا كيقول لي déclarer غندبح امك نديرو لامك نفعل تهديدات، واقفين عليا عصابة صاحبي. وحدين ضاربين cagoule، جوج ضاربين cagoule في الطوموبيل، جوج كانوا كيصوروا فيا وهازين lacrymogène وهازين السيوفه، طوموبيله fumée دورين، يعني هادو عارفين اش كيديروا. أي خطأ فأنا إلى جانبك. انت مين؟ Peaky Blinders ايش مين انت مين؟ سي مرة شوية مرة معاكم، مرة شوية مرة شوية نكون معاكم، مرة شوية. دري شي الله يحفظكم. وبطبيعة الحال هنا نضنا نضحكو عليهم نستهزئو بهم. كانت المفاجأة كالآتي. نقتلوه. no no الدراري، go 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 go. نوني تمشي ليا نوجو. بطبيعة الحال لقينا راسنا عمتنا جاو باينة كتر منا، هما بزاف، حنا أغلبيتنا ماتوا في الأول، تحموا علينا شي واحدين تانيين أصلا ما معاهمش، ما عندهم حتى علاقة بيهم، جاو دخلوا في ال fight وبداو كيقتلوا فيهم، قتلوا فينا حنا، ماشي قتلوا فيهم هما. علاش الله أعلم. ندخلوا راسهم وان شاء الله الناس تعقل وما تبقاش دير هاد اللقطات هادو. ومادامك مع العصابات ما كاين لاش تقشى العصابة تانية، قتل البوليس وال FBI والشرطة، هما تبارك الله عليهم جايين متفاهمين. كاين جاونا شو جاونا العسكر، جاونا البوليس، جاونا ال FBI، كاملين متحامين. جي عليهم، كان fight زوين، fight نقي. المهم هذه هي الحلقة ديالنا ديال اليوم، كانت برعاية تحرير السجناء، وصدقنا حنا هما السجناء وخصنا اللي حررنا. المهم تهلاو في راسكم، نتلاقاو في ساعة تانية. تشاو.